السلام عليكم، bonjour، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. جيت نقول لكم اسعار الاورو لنهار اليوم. على بالي باللي معظمكم على بالو شحال راه واصل الاورو اليوم، وعلى بالي باللي عرفتوا الاسعار، ولكن معليش لازم نقولها لكم انا، لازم تسمعوها من عندي parce que انا من عندي جاية spécial. Bon، قبل ما نبداو في الفيديو، like و commentaire وبارطاجوا الفيديو مع الاحباب باش تكبر قناتنا ويزيدوا التعليقات عندنا وتزيد تتدفق المعلومات اكثر واكثر. Bon، نبداو اليوم. 100 اورو كيشروها عليك 2,750,000 ويبيعوها لك 2,780,000. 100 دولار يشروها عليك 2,330,000 ويبيعوها لك 2,360,000. 100 pound، جنيه استرليني، يشروها عليك 3,080,000 ويبيعوها لك 3,100,000. 100 دولار كندي يشروها عليك 1,680,000 ويبيعوها لك 1,700,000. 100 ريال سعودي يشروها عليك 610,000 ويبيعوها لك 630,000. 100 درهم إماراتي يشروها عليك 620,000 ويبيعوها لك 640,000. 100 ليرة تركية يشروها عليك 45,000 ويبيعوها لك 55,000. 100 دينار تونسي يشروها عليك 800,000 ويبيعوها لك 820,000. 100 يوان صيني يشروها عليك 320,000 ويبيعوها لك 340,000. 100 فرنك سويسري يشروها عليك 3,020,000 ويبيعوها لك 3,050,000. هذه هي أسعار العملات الصعبة لنهار اليوم في السكوار. نتوما الا بعتو ولا شريتو كتبونا في les commentaires بشحال شريتو ولا بشحال بعتو، خصوصا الاورو او الجنيه الاسترليني. هادو اكثر عملات يتباعوا ويتشراو في السكوار ويداولوا عند الجزائريين ويسحقوهم الجزائريين. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش like، commentaire، partage، باش كل يوم نحط لكم هاد الاخبار، لانني في ايامات مانيش نحط لكم على الاورو انه ما كاش تغييرات بزاف. اللي صرا شوية انخفاض طفيف، sinon تقريبا راهو يوميا بنفس الاسعار. وشكرا على المشاهدة والى اللقاء.